السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من نوي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة نقدر نكون منها حاجات كتير جدا، لأنها جميلة زي ما احنا شايفين وممكن نستخدم فيها أكتر من لون. وحدتنا النهاردة ممكن نعمل منها كوشنز، يعني نعمل منها مخدة للصالون أو الأنتريه، وممكن كمان نكون منها مفرش للسرير تحت منه بطانة، ممكن نكون منه كمان مفرش للسفرة هيكون في منتهى الجمال والروعة. ومش بس كده، احنا ممكن كمان نكون منه شال مستطيل أو كارديجان أو بلوزة. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا في البداية بنبتدي نشتغل بأكتر من لون، احنا بنشتغل بلونين. تقدري تختاري مجموعة الألوان اللي انت حباها على حسب طبعا ذوقك أو على حسب الألوان الموجودة عندك في فرش البيت، وتقدري تشتغلي على الأساس دوت. اخترنا النهاردة لونين زي ما احنا شايفين، وأتمنى ان هم يكونوا لطاف معانا النهاردة في الشغل. هبتدي أشتغل باللون الكشمير أو البنفسج ده شوية. في البداية بشتغل بخيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نوع الخيط اللي انت حباه، قطن او صوف او اي نوع انت حباه تقدري تشتغلي بيه، مفيش اي مشكله. بسيب مسافه بسيطه من الخيط ولف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقده البدايه. في البدايه بنبتدي نكون 6 سلسله. عشان نكون سلسله بيكون عندك على الابره حلقه، بسحب الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. سيبي اخر 5 سلاسل وروحي لاول سلسله في الحلقه الاماميه الفرونت لوب، بتدخلي اسحبي الخيط واخرجي منها، ومن الحلقه اللي عندك على الابره بغرزه منزلقه سليب ستيتش. خيط البدايه هتيجي خلف الشغل. نبتدي نكون في الدائره دي 16 غرزه عمود بلفه. هرتفع 1 2 3 سلسله، وهعتبرهم اول عمود بلفه موجود عندي، بيكون عباره عن مجموعه سلاسل. تاني عمود ببتدي اشتغله بشكل طبيعي. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بلف لفه واحده جايه من اسم العمود انك بتلف الخيط على الابره مره واحده. اصبح معي الحلقه الاساسيه واللفه بقوا حلقتين. بدخل داخل الدائره، اسحب الخيط واخرج. معي على الابره 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم. كده 1 2 3، وبكمل او بكرر دوت لغايه ما يكون معايا 16 غرزه عمود بلفه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، نبتدي نعد مع بعض. بسم الله. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 اللي هو كان العمود الثلاث سلاسل. نبتدي في اول عمود اللي هو كان عندي عبارة عن 3 سلاسل. بعد 1 2 سلسلة رقم 3 بندخل نقفل فيها بغرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب السطر اللي جاي بردك فوق ال 16 عمود بشتغل 16 عمود، بس بيكون عندي فيه فرق واحد بس. هو يا رندا؟ ان بعد كل عمودين بشتغل 3 سلسلة. يعني برتفع 1 2 3، وهنعتبر ده طبعا اول عمود. فوق اول عمود عندي تحت موجود عبارة عن سلاسل. تاني عمود بدخل اشتغله عادي، فوقيه عمود بلفة زيه. طيب هنا اشتغلنا العمودين 1 و2. بعد كل 2 عمود باخد 1 2 3. هلف الخيط على الابره من تحت، ما بسيبش فراغات خالص يا بنات. فوق كل الاعمده بشتغل. هبتدي اروح للفراغ اللي جاي عمود، واللي بعده كمان عمود. طيب احنا قلنا بعد كل 2 عمود باخد 3 سلسله مسافه. 1 2 3، وارجع اكرر. هلف الخيط واروح للفراغ اللي بعده من تحت 1، واللي بعده 1 عمود و3 سلسله مسافه، وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه الراوند. رجعت لكم تاني. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اتكون عندي كام مجموعة بقى من 2 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد اخر 3 سلاسل اشتغلتهم ببتدي في اول عمود في ثالث سلسلة ارتفاع، بسحب الحلقة الامامية كده فوق الابرة، وبعد كده ارجع انزلها تحت الابرة، واخلي الحلقتين اللي في الخلف هم اللي على الابرة. هسحب الخيط واخرج من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. في المرحلة دي هبتدي اضيف اللون التاني اللي هو اللون الاصفر معانا النهارده. بسيب منه مسافة بسيطة، بلف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء، برجع تاني اكونها عقدة بداية. بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. خيطك القديم ابتدي شديه بالشكل ده، واسحبي الخيطين مبرومين كده مع بعض في الخلف، وهنمشي لغاية السلاسل الثلاثة بمنزلقة. مش هشتغل فوق الاعمدة نهائي يا بنات، تمام؟ طيب بسيب مسافة بسيطة من الخيط، او ممكن تشتغلي على الخيط لغاية ما توصلي للسطر كله، وابتدي اقص.
تعالوا بقى نبتدي نكون السطر الجديد باللون الجديد. هنبتدي نرتفع 1 2 3 سلسلة، وفوق نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود بلفة، 1 2، وهعتبر ان دول 3 عمود بلفة اشتغلتهم. هنا اشتغلت 3 عمود، هاخد 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ولفي خيطك على الابرة وانزلي تاني في نفس الفراغ اشتغلي 3 عمود، 1 2 3. طيب هنروح للسلاسل اللي بعدهم. يعني بصوا بتجاهل تماما الاعمدة اللي تحت. فوق السلاسل الثلاثة هشتغل 3 عمود، ومسافة انا ما خدتش مسافة يا بنات ما بين ال3 عمود الاخيرة وال3 عمود الاولى، هتلاقيهم ملتصقين في بعض بدون سلاسل. 2 3، يعني رحت اشتغلتهم مباشرة بعد اخر عمود اشتغلته. 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، تنزلي تاني في نفس فراغك تكوني كمان 3 عمود. نظبط بقى الخيوط اللي ورا دي نشتغلها معانا بالمرة. 1 2 3. خلاص كده خلصنا شغل على الخيوط دي. اي حاجة متبقية معانا ابتدي قصي. تاني برجع اكرر، هروح للفراغ اللي بعده، يعني كل فراغ بشتغل فيه مرتين 3 عمود، بس ما بين ال3 عمود و3 عمود في 9 سلسلة عندي مسافة. نرجع على طول، هلف الخيط على الابرة بعد اخر 3 عمود، وهنا بروح اشتغل 3 عمود 9 سلسلة 3 عمود، وهكذا 3 عمود 9 سلسلة 3 عمود، وفي كل فراغ بيقابلني بشتغل بنفس الطريقة. هكمل السطر بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي النهاية اخر حاجة اشتغلتها كانت ال3 اعمدة الاخيرة. طيب بنروح بقى فوق اول عمود اللي هو كان عبارة عن 3 سلاسل، بعد 1 2. بصوا يا بنات، اول سلسلة بتكون مختفية شوية، شدي الخيط شوية كده هتبصي تلاقي ان هي ظهرت معاكي، علشان ما تعديش غلط وتقفلي ايه في اول عمود. بعد 1 2، تالت سلسلة ببتدي اقفل فيها بغرزة منزلقة في نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هبتدي اشتغل عمود بلفة 1، هرتفع 1 2 3، وهعتبر ان ده العمود الاول بتاعي في المكان ده اللي هو ما بين ال3 عمود وال3 عمود. فوق ال9 سلسلة هشتغل 15 عمود بلفة في نفس الفراغ. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هنا اشتغلنا 15 عمود. نرجع تاني هنشوف بقى المكان اللي هو ما بين ال3 عمود و3 عمود، بشتغل عمود بلفة 1 فوق الفراغ ده زي ما احنا شايفين. نرجع نلف الخيط على الابرة، وهنا 15 عمود عمود 15 عمود عمود 15 عمود عمود، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده اتكون عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 ورقات من الزهرة الداخلية. طيب هنبتدي خلاص بقى، مش محتاجين اللون الاصفر تاني خالص في الوحدة دي. اول عمود اشتغلته هو عبارة عن 3 سلاسل، 1 2 3، بدخل في سلسلة رقم 3 وبقفل بغرزة منزلق. هسحب الخيط، سيبي 10 15 سنتي، وبعد كده ابتدي اقص الخيط وبإبرة التنظيف نضفي ايه الشغل بتاعي. طيب نبتدي تاني، هنضيف اللون الكشمير او البنفسجي، يعني انا مش عارفة، هو كشمير تقريبا. اما ابتدي بقى اضيف اللون الجديد، بسيب بردك مسافة كبيرة من الخيط عشان تسمح لي ان انا اقدر ايه بإبرة التنظيف الضمها واشتغل بيها. بقفل عقدة بداية عندي على الإبرة، وبعد كده هجيب بقى ايه الوحدة بتاعتي. فوق ال15 عمود ببتدي اعد 1 2 3 4، بسيبهم واروح لرقم 5، بدخل اسحب الخيط واخرج. كان معايا حلقة على الإبرة اللي هي عقدة البداية، والحلقة اللي سحبتها 2، بشغل غرزة حشو كده على الطاير بدون ارتفاع سلاسل خالص. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، وهبتدي اعد من تحت كام
1 2 3 4 5. وفي رقم 6 هشغل غرزة حشو. هيتبقالي 1 2 3 4. تمام يا بنات؟ يعني بسيب 4 على اليمين، 4 على اليسار، 5 في المنتصف. طيب مسافة ما بين كل فراغ وفراغ هروح اشتغله 7 سلسلة زي ما احنا. 1 2 3 4 5 6 7. تاني بروح للورقة التانية، هبتدي اعد 1 2 3 4 بسيبهم واشغل غرزة حشو 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. المرة دي في المنتصف بنسيب 5. 1 2 3 4 5. ورقم 6 بدخل اشتغل فيه غرزة حشو، ونرجع نسيب 1 2 3 4. وهكذا بكرر 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو. وعرفنا طبعا الاماكن اللي بنشبك فيها بغرزة حشو بتكون عندي فين. بكرر دوت لغاية ما اخلص الراوند كله وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي النهاية زي ما احنا شايفين بعد اخر 7 غرزة سلسلة اشتغلتها واروح لاول غرزة اشتغلتها من الحشو وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. طيب انا محتاجة اشتغل من فوق السلاسل اللي هنا، اروح للسلسلة اللي في المنتصف. دول 7 بمشي بمنزلقة 1 2 3. وهبتدي بقى فوق رقم 4 برتفع سلسلة وانزل من تحت كده اشتغل غرزة حشو. يبقى اشتغلنا فوق ال7 سلاسل دول في المنتصف غرزة حشو. هشتغل 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7. والسلاسل اللي بعدهم في المنتصف ببتدي اعد 1 2 3 بسيبهم، وفي رقم 4 بشغل غرزة حشو. انا كده اشتغلت ايه؟ حشو 7 سلسلة حشو. تمام. هشتغل 5 سلسلة المرة دي. 1 2 3 4 5. ركزوا معايا شوية يا بنات في الارقام. هبتدي اروح بقى للسلاسل اللي جايه السبعة، مش هشتغل فوقيها حشو. ما هتشتغلي ايه يا رندا؟ هشتغل 4 عمود ب2 لفه، 3 سلسله، 4 عمود ب2 لفه تاني في نفس الفراغ. طيب ازاي بنشتغل العمود ب2 لفه؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بلف 1 2. معنى انك تلف الخيط على الابره مرتين اصبح معاكي 3 حلقات. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا كده 4 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2. هسحب الخيط واخرج من تاني عمود ب2 لفة، تالت عمود، رابع عمود ب2 لفة. كده اشتغلت نص الزاوية. طيب النص التاني بعد ال3 سلاسل 1 2 3. نرجع تاني 4 عمود ب2 لفة. 1 2 3 4. نفك بس ايه اللعبكة دي ونرجع تاني. رجعت لكم تاني كده خلاص. بعد ما خلصنا الزاوية بتاعتنا بنبتدي قبل الزاوية كنت واخدة 5 سلسلة، يبقى بعدها كمان 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. يعني قبل كل زاوية وبعد كل زاوية باخد 5 سلسلة. اما الفراغات اللي في المنتصف بيكونوا 7 سلسلة. بعد ال5 سلسلة بنزل هنا بقى عندي في المنتصف، اما تعدي 1 2 3 وفي رقم 4 بتشبكي بغرزة حشو، بتسحبي الحلقة الأمامية كده فوق الإبرة وبعد كده تنزليها تحت الإبرة وتخلي الحلقتين اللي ورا هما اللي على الإبرة، المطب والحلقة الخلفية، وتبتدي تشتغلي غرزة الحشو بتاعتك. أو بنزل مباشرة من تحت السلاسل كلها في المنتصف كده وبشغل حشو. طيب هنا بعد الزاوية 5 سلسلة، بعد كده بشتغل 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 كده مرة. تمام ب7 سلسلة. لو حابين زي ما قلت لكم في السلسلة 4 بشتغل، لو حابة من تحت السلاسل في المنتصف كده بشغل غرزة حشو على طول. يعني البنات المبتدئات ممكن تسهلي على نفسك، مش هيحصل اي حاجة. اما المحترفات افضل طبعا ان احنا نشتغل في المكان الصح المظبوط. وحتى كمان بالنسبة للبنات اللي هي المبتدئات حاولي انك تجتهدي انك تعرفي تشتغلي على السلسلة نفسها. تمام. لكن مش عارفة وبتتلخبطي في الشغل، خلاص مش هيحصل اي حاجة. لو اشتغلنا ايه في البداية كده نجرب مرة واثنين وثلاثة لغاية ما نبتدي نتعود نشتغل على السلسلة نفسها. اول مرة كونت 7 سلسلة، تاني مرة بكون فيها 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. ابتدي اروح للسلاسل اللي بعدهم من تحت، بعد 1 2 3 في رقم 4 ارفعي الحلقة الامامية كده وارجعي نزليها تحت الابرة، هيترفع معاكي الحلقتين اللي في الخلف، المطب والحلقة الخلفية. اسحبي الخيط واخرجي من تحتهم وارجعي اسحبي الخيط واخرجي من الحلقتين الموجودين عندك على الابرة.
يبقى اللي هي بعد الزاوية 5 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، نرجع تاني 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. انا هنا اشتغلت على كام فراغ يا بنات؟ كده اشتغلت على 1 2 3، ورقم 4 هبتدي اشتغل فيه زاوية تانية، يعني 4 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة، 4 عمود ب2 لفة، كده 1 2 3 4، 3 سلسلة، 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ 4 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4. تاني بقى هرجع اكرر نفس اللي انا عملته في الخط اللي ايه اللي فات ده. هبتدي اشتغل 5 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، 5 سلسلة، وهنا ابتدي اكون الزاوية رقم 3. تمام يا بنات؟ وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنفس المكان اللي انا ابتديت منه. هكمل بقى بقية المربع بتاعي بالسطر بتاعي بنفس الطريقة، وارجع لكم نكمل مع بعض السطر الجديد. رجعت لكم تاني بعد اخر زاوية اشتغلتها. نبتدي نكمل بقى المجموعة اللي هي الخط دوت، 1 2 3 4 5. هبتدي هنا انزل اعمل غرزة حشو. طيب اخر مرة ببتدي اكون فيها 7 سلسلة، اللي احنا 5 7 7 5. تمام، هنا كونا ال5، بقيلي 7. طيب السبعة الاخيرة دي تعالوا ما نشتغلهاش 7، امال هتشتغليها ازاي يا رندا؟ 1 2 3 4، والف الخيط على الابرة، واروح لغرزة الحشو الاولى اللي اشتغلتها، واشغل فوقيها عمود بلف. طيب استفدنا ايه من كده؟ او حتى كمان لا، تعالوا نخليها ايه 3 سلسلة بس، 3 سلسلة، ونشتغل عمود ب2 لفة. انا عايزة اكون في منتصف السلاسل بالظبط، اهو كده تمام. اشتغلت 3 سلسلة عمود ب2 لفة فوق غرزة الحشو الاولى. ونتيجة دوت ان انا ما اشتغلتش 7 سلسلة، ان انا مش عاوز امشي بمنزلقة زي ما عملت في الفراغ الاول تحت. تمام، فاكرين عشان اشتغل في النص هنا مشيت بمنزلقة؟ لا، هنا انا مش همشي بمنزلقة ولا حاجة، هشتغل فوق الفراغ على طول، لاني في منتصف المكان اللي المفروض يكون فيه عندي 7 سلسلة. طيب هبتدي 1 2 3 4 5 6 7، وده بدايتك طبعا هنا، وتبتدي تروحي للسلاسل اللي بعدها وتشغلي حشو. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. السطر ده كله 7 سلسلة. تمام، مفيش 5 سلسلة. السطر اللي فات بس 5 سلسلة من فوق السلاسل 5. بعمل حشو علشان اروح الزاوية، بشغل بردك 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. هروح اكرر نفس الزاوية، 4 عمود ب2 لفة فوق ال3 سلاسل دول، وبعد كده 3 سلسلة، او نشتغلهم 5 سلسلة على حسب ما انتي حابة. انا اشتغلتهم هنا 3 سلسلة، لكن الباترون بيقول ان هم 5 سلسلة. حبيتش ان انا ازود المساحة هنا، لكن انتوا ممكن تشتغلوها 5 سلسلة. كده 2 3 4. نقدر نعمل اي تعديل يا بنات في عدد السلاسل او نوع الغرزة اللي بشتغلها، اذا دوت انت شايفة انه ممكن يسمح معاكي. يعني انا هنا المفروض في الباترون السطر رقم 2 اللي هو بيكون قبل الاخير بتشتغلي في المكان اللي فيه الزاوية 5 سلسلة. انا اشتغلتها 3 سلسلة، مش حابة يكون الفراغ عندي واسع اوي. تمام، بشتغل 1 2 3، لكن لو حابين تزودوا لل5 مفيش اي مشكلة، ومش هتديكي على فكرة اي فرق خالص. كده 1 2 3 4. برجع اشتغل 5 سلسلة حشو، 7 سلسلة عفوا حشو، 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة، واروح اكون زاوية زي ما احنا شايفين. يبقى 1 2 3 4 5 6 7. وزي ما قلنا مع بعض ان السطر الاخير اللي هو قبل الاخير دوت بشتغل كله 7 سلسلة، ما في المسافة ما بين كل فراغ وفراغ. حشو على السلاسل اللي تحت 7، 1 2 3 4 5 6 7. ننزل حشو على السلاسل اللي تحت، 1 2 3 4 5 6 7. على السلاسل اللي تحت حشو، 1 2 3 4 5 6 7. على السلاسل اللي تحت حشو، 1 2 3 4 5 6 7. وهروح اشتغل زاوية. طيب من الزاوية للزاوية في كام فراغ؟ في 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 فراغات.
بيكون فيهم 7 سلسلة. يبقى كده عمود 2 3 4 1 2 3 أو 5 سلسلة. 1 2 3 4. تمام يا بنات. برجع بقى اكرر على كل الجوانب اللي بتقابلني بنفس الطريقة. 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو. بكرر 1 2 3 4 5 مرات بتكوني من فوق 7 سلسلة، وتروحي فوق الزاوية بتشتغلي 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ اللي فيه 3 سلسلة اللي تحت عندي. بكرر دوت لغاية ما اوصل تاني لبداية السطر عندي. بوصل هنا ان انا هبتدي اقفل فين يا بنات؟ في العمود بلفه اللي انا كنت شغلاه في بدايه، اللي هو طبعا نهايه السطر اللي فات، وكان بدايتي للسطر الجديد ان انا اشتغلت فوقيه السلاسل اللي اشتغلناها. هكمل السطر بتاعي وارجع لكم نعمل اخر سطر مع بعض ونشوف كمان طريقه التشبيك. وفي النهايه خالص بتبقى فيه دايره في المنتصف كده بشبك فيها الزوايا الاربعه ما بين كل 4 وحدات. هنشوف هنعملها مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني، وهنا بقى في المكان الاخير انا بعد ما اشتغلت الزاويه يا بنات اشتغلت 7 سلسله حشو على الفراغ اللي هنا ده. هبص الاقي نفسي عندي هنا المفروض في ال7 سلسله الجايين هبتدي اقفلهم فين؟ في العمود اللي انا كنت شغلاه من تحت. 1 2 3 4 5 6 7. هبتدي اروح فوق العمود بقى اللي انا كنت شغلاه ب2 لفه بشبك بغرزه منزلق سليب ستيتش زي ما احنا شايفين. طيب هنا كده خلاص انا خلصت السطر ده. 1 2 3 4 5 فراغات فيهم 7 سلسله زي ما احنا قلنا مع بعض. ما بين كل زاويه وزاويه بيكون عندي 5 فراغات فيهم 7 سلسله. طيب نبتدي نشبك مع بعض يا بنات. لما ببتدي اشبك الوحدات مع بعضها ببتدي اشبك فين؟ بشبك في الاماكن اللي هي ما بين كل زاويه وزاويه. يعني عندي هنا 1 2 3 4 5 اماكن ببتدي اشبكهم من الوحده دي، ما بين قصدي عفوا الوحده دي والوحده دي. طيب يا رندا الزوايا ما بنشبكهمش في نفس المربع؟ لا ما بشبكهمش في نفس المربع عشان نكون شكل حلو. تقدري تشبكيهم في نفس المربع ويكون بداية التشبيك عندك 1 2 3 4 5 6 7. ده لو انت عاوزة تشبكي الوحدتين من بداية الزوايا. لكن احنا حابين نكون شكل جديد فهتبتدي تشبكي كل وحدتين مع بعض في 5 اماكن بس. طيب نبتدي نشتغل. انا محتاجه ان انا اشتغل خلاص غرز حشو من نفس المكان اللي انا فيه، مش محتاجه بقى امشي منزلق. سلسله ابتدي اشتغل 4 حشو 1 2 3 4. خلصت ال4 حشو هبتدي اشتغل 3 سلسله 1 2 3 وانزل تاني اشتغل في نفس الفراغ 4 حشو 1 2 3 4. طيب غرز الحشو اللي عندك تحت بشتغل عليها يا رندا؟ لا ما بشتغلش عليها، بتجاهلها واروح للسلاسل مباشره. 4 حشو 1 2 3 4 3 سلسلة 1 2 3. تاني كمان في نفس الفراغ 4 حشو 1 2 3 4. وبكرر دوت لغاية ما بوصل للزاوية. طب احنا كده كده خلاص فاضل لنا السلاسل اللي جاية. بنسيب الحشو فوق السلاسل 1 2 3 4 3 سلسلة 4 حشو 1 2 3 4. طيب يا رندا وصلنا للزاوية فوق كل عمود من الأعمدة الأربعة غرزة حشو 1 2 3 4. طيب وصلنا ل3 سلاسل الزاوية بشتغل ايه؟ بشتغل 3 1 2 3 حشو. بعد كده 1 2 3 وانزل كمان 3 حشو 1 2 3. نرجع على 4 عمود 4 حشو. ده اول عمود اهو 1 واللي بعده 2 3 4. طيب هنا بقى انا في المكان ده مش بشبك تمام يا بنات، لكن هبتدي في ال5 اماكن اللي جايين اشبك. طيب نعمل ايه؟ المفروض ان بشتغل على السلاسل اللي جايه 4 حشو 1 2 3 4. طيب باخد 3 سلاسل عند التشبيك، باخد بدال ال3 سلاسل بشتغل منهم واحده
وابتدي اجيب بقى الوحده اللي انا هشبك فيها، بسيب الزاويه من هنا وزاويه من هنا وابتدي اشبك ايه خيطك لفوق. ارفعي الوحده اللي قصادك، انا عايزه الخلف بتاعها ظهرها. الزاويه ما بشبكش فيها بنات. شايفين الثلاث سلاسل اللي عند اول 7 سلسله هنا، اللي ما بين كل 4 حشو 4 حشو، بنزل من تحتهم بالشكل ده، ادخل هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره حلقتين، بسحب الخيط واخرج منه. ادتني من فوق مكان السلسله رقم 2، فمش هشتغلها علشان كده، فانا اشتغلت سلسله شبكت بحشو بمكان السلسله رقم 2، بشتغل السلسله رقم 3 وارجع المربع بتاعي اللي بشتغل فيه اشتغل 4 حشو كمان. 1 2 3 4. طيب نروح لل7 سلسله اللي بعديهم. 4 حشو 1 2 3 4. بناخد 3 سلسلة، ده لو انا بشتغل الوحدة الاولى بشتغل ال3 سلسلة كاملين. عند التشبيك باخد سلسلة واحدة بس، بجيب بقى الوحدة اللي في الخلف من السلاسل، من تحت السلاسل ال3 اللي في المنتصف هنا، بنزل اسحب الخيط واخرج معاكي كده حلقتين، اسحبي الخيط واخرج منهم وخدي كمان سلسلة وارجعي تاني للجزء اللي انتي فيه، اشتغلي 4 حشو 1 2 3 4. شبكنا كم مرة كده يا بنات؟ شبكنا مرتين، لسه فاضل لنا 3. نرجع السلاسل ال7 اللي بعديهم. 1 2 3 4. 1 سلسلة بس من ال3 وبنزل فوق السلاسل ال3 اللي في الخلف من تحت كده، اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو واخد سلسلة رقم 3 بعدين. ارجعي تاني لوحدتك. 4 حشو 1 2 3 4. فاضل لنا كده من السلاسل فراغين، يبقى فاضل لي كمان مرتين نشبك فيه. 1 2 3 4. 1 سلسلة من الخلف من تحت السلاسل ال3، بدخل اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو وباخد سلسلة. ارجعي تاني لوحدتك. 1 2 3 4. بروح لاخر 7 سلاسل. 1 2 3 4 سلسلة، والسلاسل ال3 اللي هنا اهم بنزل اعمل من تحتيهم غرزة حشو، سلسلة كمان وارجع 4 حشو. 1 2 3 4. طيب وصلنا لمكان الزاوية، واحنا اتفقنا مع بعض ان مكان الزاوية انا مش بشبك فيه، هنشبكه في حاجة تانية هنعملها دلوقتي. فبشتغل 1 2 3 4. طيب يا رندا، لو انا عاوزة اشبك الزوايا ببعضها ومش عاوزة اعمل الشكل اللي انتي هتعمليه، هعمل ايه؟ هقول لكم دلوقتي. بشتغل 3 حشو 1 2 3، وهتبتدي بقى تشتغلي سلسله تشبكي الناحيه التانية، سلسله ترجعي تشتغلي 3 حشو زي ما احنا ماشيين في كل الخطوات بتاعتنا. لكن الموديل اللي معانا النهارده انا مش هشبك الزوايا ببعضها، هنشبك بس ال5 اماكن اللي احنا شبكنا فيهم. فبالتالي بشتغل 1 2 3 وانزل اكمل ال3 حشو بتوعي. 1 2 3 وعلى ال4 عمود 4 حشو بنفس العدد. 1 2 3 4. ارجعي تعملي ترجعي تشتغلي 4 حشو 3 سلسله 4 حشو 4 حشو 3 سلسله 4 حشو على ال5 فراغات الموجودين عندك. عند التشبيك عرفنا ان احنا مش بنشتغل ال3 سلسله كاملين. امال بتعملي ايه يا رندا؟ بشتغل سلسله بشبك، بعد كده ارجع اشتغل سلسله واكمل الجهه اللي انا شغاله فيها. بصوا حتى كمان لما بنبتدي نشبك بقى الوحدات في بعضها بتكون جميله جدا. طيب المكان ده انت سبتيه من هنا ومن هنا، وكمان الوحدتين اللي هيكونوا عندي تحت هنا بردك بسيبهم. طيب هتعملي ايه يا رندا؟ هوريكم دلوقتي، بس نجيب لون خيط مختلف شويه نشتغل بيه. لكن طبعا احنا هنشبك بنفس اللون اللي هو اللي احنا شغالين بيه، اللي هو لون المفرش الاساسي. ابتدي زي ما انا هنا كونت 6 سلسله، هبتدي بردك اكون هنا 6 سلسله. 1 2 3 4 5 6. يا بنات انا بس مجرد عشان انا بوريكم الشرح فبشتغل بلون تاني عشان بس تكون الخطوه المختلفه واضحه معاكم، لكن انتوا هتشتغلوا بنفس اللون الاخير ايا كان بقى اللون اللي انت بتشتغلي بيه. بقفل بمنزلقه. طيب هبتدي ارتفع عفوا 1 2 3 واعتبرهم عمود بلف. 2 3 4. اشتغلت 4 عمود. تعالوا بقى الحلقه بتاعت العمود الاخير اهي. باجي عندي الوحده دي عند الزاويه، بنزل من عند ال3 سلاسل، هسحب الحلقه دي من تحت كده وارجع تاني بقى للجزئيه اللي انا بشتغلها. 4 عمود 1 2
3 4. رابع عمود اسحب الحلقة دي كده. هنا انا هروح للوحدة اللي بعدها من تحت الثلاث سلاسل الزاوية، هسحب الحلقة دي معايا، ابتدي 4 عمود كمان، 1 2 3 4. اشبك، اسحب كده، اشبك في الوحدة الثالثة وارجع اشتغل 1 2 3 4. العدد معاكي كام؟ 4 في 4 ب16. في النهاية في ثالث سلسلة ارتفاع ببتدي اقفل بغرزة منزلقة، اسحب الخيط وقصي، وبعد كده ابتدي تنضفي الخيوط. طيب زي ما احنا شفنا هنا طبعا هيكون عندي في العمود رقم 4 بشبك، في العمود رقم 4 بشبك، في الوحدة رقم 4 بتكون هي دي الجزئية اللي بتكون عندي ما بين الزوايا الأربعة. تمام يا بنات؟ وهنا زي ما احنا شايفين بيكون 5 أماكن بشبك فيهم، اللي هم طبعا ما بين الوحدتين. هنا نرجع زاوية وزاوية وزاوية وزاوية، بكرر فيها نفس الدائرة دي، بكرر بقى لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر بقفل بغرزة منزلقة فوق أول غرزة حشو اشتغلناها. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتنا النهاردة ونهاية الفيديو النهاردة. أتمنى تكون فكرتنا سهلة وبسيطة عليكم. وطبعا في النهاية خالص بتقدري ان انتي يعني لو حابة تشغلي سطر كمان من السلاسل وبعد كده تشتغلي عليه بغرز الحشو زي ما احنا شفنا مع بعض السطر الأخير، تجمعي الأربع وحدات مع بعض، وبعد كده بتبتدي تجيبي القماش اللي انت هتعمليه للكوشنز او للخداديه، تخيطيه طبعا مربع وتروحي شابكه فوقيه الاربع مربعات بتاعتنا. بيكون المربع على قد الاربع مربعات اللي انت بتشغلي، وبتعملي منهم احلى كوشنز او تكوني منه مفرش للسفره او كمان مفرش للسرير او زي ما قلنا مع بعض حاجات كتيره جدا. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل الله يسامر. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.